ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين على خير؟ اموركم هانيه؟ تنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي هي سهله وكتعجب الكبار والصغار، اللي هي البريزيان بالحليب. كيجي رائع، يعني ماشي شي كميه كثيره ديال الحليب. انا عندي هنا كاس ديال الحليب كملته بالماء دافي، يعني باش عطاني واحد رابعه. يعني اللي احتاجنا شويه ديال الماء غادي نزيدوه. وغادي نحتاج ربع كاس ديال السنيده اللي هي 2 معالق كبار، معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، معلقه كبيره ديال الزبده، ومعلقه صغيره ديال الملحه. وغنحتاجو 500 غرام ديال الدقيق. بسم الله على بركه الله. غنحتاجو المليحه، غادي ندير هنا في هاد الجنيه السنيده. غندير هاد المعلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز صافي. وغادي نخلط بهاد الحليب مع الماء دافي. بسم الله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. صافي غنحاول نجمع هذا الخليط هذا حتى يتجمع ليا. ولا ما جمعوش ليا الكميه ديال رابعه الماء وحليب، غادي نزيد واحد شويه ديال الماء. يعني هذه تقدر ما تحتاج لمقادير حتى شي حاجه، غير عينك ميزانك. انا دابا غنحتاج واحد شويه ديال الماء باش يجمع ليا الخليط، باش ندلكو مزيان مع هذيك معلقه ديال كبيره ديال الزبده. الا ما عندكمش الزبده يمكن لكم تستعملوا الزيت، 2 معالق ديال الزيت، يعني حتى شي حاجه ما مستحيله. نقضيو بالموجود اللي كاين هو اللي نقضيو به. انا مازال غادي نزيد شويه ماء دافي. صافي صافي، وتندلكوها، تنبداو ندلكو فيها حتى كتنسجم. صافي تدخل تدلكو فيها مزيان. انا غير كنجمع ونبرك الوسط، نجمع ونبرك الوسط، نجمع ونبرك الوسط على هذا الشكل. تندير هاد المعلقه كبيره ديال الزبده كندلكها معاها، وتنبقى ندلك فيها حتى كتدخل فيها هذيك الزبده. الا ما كانتش الزبده ديروا غير الزيت من الاول، فاش بداو تعجنوا فيه في الاول ديروا. صافي غنبقى نعجن بهذه الطريقه هذه حتى تدخل لي ديك الزبيده وتولي عندي العجينه رطبه منسجمه. وانا معاكم. ها انتم على هذا الشكل هذا تنبقاو ندلكو فيه، ندلكو غير كنغشيو هذيك الزبده وحنا تنديرو بحال هكا باش كنحصلوا على هذه العجينه بحال هكذا. غادي نخليها تخمر ويتضاعف الحجم ديالها، ومن بعد غادي نتلاقاو باش نكملوا الوصفه ديالنا. كما تشوفوا من بعد ما خمر لينا الكمير بالحليب، شوفوا تبارك الله قداش ولات. صافي تنحيد هذاك الهواء. ها نتوما شوف تبارك الله من داكشي الرفيع منسجمه. دابا غنقطعها على 3 ولا على 4. ناخذ شويه ديال الدقيق نسرحو هنايا. ناخذ العجينه ديالي ونقطعها بشي حاجه على 3. نجيب شي سكين صافي غادي نقطعها انايا على 4. بسم الله. نقطعها على 2 ومن بعد على 2 اخرين عاوتاني، كل واحده قسمها على 2. نحاولوا اننا نكونوا متقايسين عندنا بحال هكذا. نتوما العجينه منسجمه بزاف. صافي على هذا الشكل. وغنجيب شويه ديال الفورص صافي. غادي نبقى نطلقها بيدي ولا نسالب بشويه دلاك ولا شي حاجه. انا غنجيب دلاك باش تجي الخدمه ساهله. نطلقها واحد شويه بحال هكا، ومن بعد غنطويها على 3. غندير الدوره الاولى ومن بعد غندير الدوره الثانيه.
صافي وغادي نقلبها باش نحصل على هاد البريزينه بحال هكا. صافي على هاد الشكل نخليوها على باش نديروها في اللاطه. نجيب كذلك الاخرى نحاول نطلقها بالماء، غنديرو نفس الطريقه. غادي ندير هاد الاولى ومن بعد مساعده الدقيق طبعا، ومن بعد غادي ندير الثاني ونقلبها بحال القرص بحال هكا باش تثبت، باش كنحصل على واحده اخرى بحال هكا. دائما شويه ديال الدقيق باش نلقاو به العجين. صافي تنديرو نفس الطريقه الاولى ومن بعد الثانيه تنجيبو عندنا وتنقرصو. هذه هي احسن طريقه. صافي باش كنحصلو على هذا الشكل هذا. دابا غنديرو الاخرى اللي هي الاخرى. صافي وغادي نديرو الاولى بعد نجيبو هذه ونقرصوها. صافي على هذا الشكل وكنتحصلوا على هذه. دابا غنجيب لاطه باش نوريكم شنو غنديروا لها. كما كتشوفوا انا عندي هنا لاطه درت لها ورق السوفيغيزي، غنقاد فيها الباريزيانات. نتوما كتقادو هكا وحده هكا. صافي تنبقى نقاد فيهم، بعدا نجيبو زيزوار باش نقطعوهم. هانتوما كما تشوفوا قاديناهم. وهذاك البيض اللي شاط ليا من الشهده صافي غندهن شي دهنه خفيفه. نتوما ماشي شرط ديروا غير الماء، ندهنوا غير بالماء ولا بالحليب اللي عندكم. ندهنوهم دهنه خفيفه على هذا الشكل، ما نكثرش بزاف غير بحال هكا. حتى الحليب راه كيدير نتيجه رائعه بحال هكذا. دهنه وحده صافي على هذا الشكل. صافي غنجيب واحد الزيزواره تكون جديده خاصه بالباريزيان، نخليوها عندنا في البيت ديالنا ونخبيوها على الاطفال ديالنا لان راه خطيره. انا دابا غادي نحلها. صافي وغادي نبدا ندير الشرطات. بسم الله، ردوا البال راه حيت هي ماضيه على هذا الشكل، سنتيم بين كل شرطه وشرطه. كما كتشوفوا صافي انا كملت. كتبقاو تغشيوه مزيان باش يدخل. صافي على هذا الشكل. صافي دابا غنخليهم حتى يخمروا مزيان من بعد ندخلهم في الفران. شوفوا من بعد ما طاب لينا الخبز ديالنا بالحليب كيجي رائع على هذا الشكل هذا. تقدموا مع زبيده كوفيتيه الزيتون الفرماج اللي عندكم كتقدموه صراحه تيجي رائع ومفشفش. هانتوما مازال باقي دافي بحال البونج. يا سلام، كنتمنى تجربوه، ساهل بزاف وفرحوا بيه وليداتكم. نهاركم مبروك باش ما تمنيتو بالصحه والسلامه والرزق والعافيه وطول العمر، ومع السلامه.